ولدتك أمك يا ابن آدم، ولدتك أمك يا ابن آدم باكية، والناس من حولك يضحكون. ولدتك أمك يا ابن آدم باكية، والناس من حولك يضحكون. فاعمل ليوم إذا ما مت فيه كنت أنت الضاحك المسرور. فاعمل ليوم إذا ما مت فيه كنت أنت الضاحك المسرور. كم من الناس عاشوا معنا أليسوا تحت الثرى؟ مالي وقفت على القبور مسلما قبر الحبيب فلم يرد جوابي. قال الحبيب، قال الصاحب، قال القريب، قالت الوالدة، قال الوالد، وكيف لي أرد جوابكم؟ وكيف لي أن أرد جوابكم وأنا رهين جنادل، وأنا رهين جنادل أكل التراب محاسني فنسيتكم. القبر أيها الكرام الذي مهما اتسعت لك الدنيا مالا، مهما اتسعت لك الدنيا ذنوبا وشهوات، سيضيق عليك هذا المتر ونصف متر، ستضيق عليك هذه الحفرة المظلمة. فمن الذي يحملك على كتفيه؟ إنه أبوك، إنه صاحبك، إنه خليلك، إنه جارك، إنه قريبك. ثم يهيل عليك التراب، ثم يعود، ثم ينظر الله إليك. أوما تسمع قرع نعالهم؟ ستسمع دوي نعالهم وهم يعودون إلى الدنيا، وهم يعودون إلى الشهوات. ستسمع قرع نعالهم، سيعودون إلى موقف أنت كنت فيه قبل نصف ساعة، سيعودون إلى موطن أنت كنت فيه قبل نصف ساعة. يناديك الله، عبدي ذهبوا وتركوك، وفي القبر وضعوك، ولو ضلوا معك ما نفعوك، ولو ضلوا معك ما نفعوك، ولم يبقى معك إلا أنا، وأنا الحي الذي لا يموت. ولم يبقى معك إلا أنا، وأنا الحي الذي لا يموت. حينها والله سيمر أمام عينيك صوت أذان الفجر الذي سمعته ولم تلبيه. حينها سيمر أمام عينيك صوت أمك وهي تناديك وأنت تعقها. حينها والله سيمر أمام عينيك أختك التي ظلمتها في حق الميراث. حينها والله سيمر أمام عينيك اليتامى الذين ظلمتهم وأكلت حقهم. حينها والله سيمر أمام عينيك تلك الصلوات التي تركتها. حينها والله سيمر أمام عينيك رحمك الذي قطعته. حينها والله سيمر أمام عينيك تلك الخلوات التي كنت تختلي بها بعيدا عن أعين الناس وتغضب بها قيوم السماوات والأراضين. حينها والله تتذكر كل موقف اغتبت فيه فلان وذكرت سوءة فلان وتجرأت على عنق فلان. لن تنسى هذا أبدا، والله لن تنسى تلك المشاهد، وستتذكرها، ستنسى اسمك وستتذكر تلك المواقف. لما لا نتذكرها الآن ونحن أحياء؟ لما لا نراجع أنفسنا الآن ونحن أحياء؟ كم بلغت أعمارنا؟ كم مضت من حياتنا أعوام وأيام؟ أوما ترى اليوم ابن العشرين يموت قبل ابن الستين؟ أوما ترى موت الفجأة وقد حل بالناس؟ كان يلعب مات، كان يلهو مات، كان يقرأ مات، كان يجري مات، كان يشرب مات، كان يداعب طفلته مات. هو الموت، ما منه ملاذ ولا مهرب، متى حط داع النعش ذاك يركب.